قال لك لو تأهلت الجزائر لكأس العالم 2022 في قطر كانت غتكون احسن من المغرب وغادي تطلع للنهائي، وهذا الشيء اللي جاء على لسان الاخضر بالريش. خليكم تسمعوا. ممكن يذهب بعيدا، احنا ممكن كنا نروحوا نهائي كاس العالم. المنتخب اللي كان عند الجزائر كنا ممكن اكثر من المغرب نروح بعيد. قطر. نروح بعيد لأن كان عندنا كل الامكانيات، كنا في كاس العالم 30 ثانيه، كنا في كاس العالم، لكن فيه شيء حصل في تلك المباراه. وحشومه عليك ايكامبي، وحشومه عليك، وحشومه عليك بزاف. علاش ما تخليناش نشوفوا الجزائر في كأس العالم 2022 في قطر اللي كانت غتطلع للنهائي وربما كانت غتسديه؟ علاش حرمتيهم وحرمتينا من شوفة الجزائر تتوج بكأس العالم؟ وانتم الكاميرون ما زدتوهاش في بلادكم، وايكامبي خرجكم، وباقي تقول كون مشينا لقطر كون طلعنا لل finale وكون دينا الكاس. ما تيعجبش. شوف الغيرة والحسد هي اللي تدير لكم هادشي، ما كاينش شي حاجة اخرى، والله ما كاين شي حاجة اخرى، حيت ما عجبكمش الحال المنتخب الوطني المغربي يطلع لنصف نهائي كاس العالم، وهادشي عمركم تحلموا به وعمركم تشوفوه. هذا اللي كاين. صدق.